السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غنكملو الكود ديال اسباس فيكتوريا على الموقع www.exomaroc.com. اليوم غادي نشوفو اول فيديو عندنا في الشابتر الثانية ابليكاسيون لينيير. غنشوفو الديفينيسيون ديال ابليكاسيون لينيير، غندير واحد الاكزومبل اللي غادي ابليكي لنا هاد الديفينيسيون هذا. الوغ نشوفو الديفينيسيون اشنو كيقول. سوا او اي اف دو كا اسباس فيكتوريال. عندنا او اي اف 2K espace vectoriel. Une application f de E dans f. شنو كنعنيو بها؟ يعني أن f de E dans f. Si simple. Et une application linéaire. فوقاش كنقولوا أن هذه application linéaire يلتحقوا هاد دو كونديسيون كنقولوا أنها c'est une application linéaire. Il a vérifié هاد دو كونديسيون. Alors la condition première شنو كتقول لنا؟ pour toute U et V appartenant à E. عندنا واحد دو فيكتور appartenant à E كما كانوا كينسميو ل E وكان f de U plus V égale f de U plus f de V. هذا هو الكونديسيون الاول. كونديسيون الجوج pour toute U واحد فيكتور U appartenant à E I واحد لاندا واحد سكالير لاندا appartenant à K اما K عندها جوج كونديسيون، اما كتكون ار اما كتكون نومبر كومبلكس سي. حنا كنخدموا بار اكثريه. اف دو لاندا او كيساوينا كتخرج لاندا فوا اف دو او. سي سامبل يتحقق دو كونديسيون كنقولوا اون اسباس اون ابليكاسيون لينيير. عفوا الو نكملوا التعريف ديالنا. لو انسومبل المجموع دو ابليكاسيون لينيير دو او دون اف اون نوتي ال او اف. حيت تشوف هذه فانه الانسومبل دو ابليكاسيون لينيير، واحد المجموعه ديال ابليكاسيون لينيير. سي سامبل. الوغ سي اف دو او دون اف اي اون ابليكاسيون لينيير سي تحققوا هاد دو كونديسيون. هذا تعريف جديد، هذا كنحتاجوه باش نمونطريو انها نو با ابليكاسيون لينيير. عفوا نو با ان ابليكاسيون لينيير. الا لقيتي شي حاجه كتخالف هنا كتقول له نو با ان اسباس نو با ان ابليكاسيون لينيير. غادي نشوفوا الاكزومبل ونشوفوا كيفاش نديمونطريو هذه. اف دو 0 او كيساوي 0 او اف موان او كتساوي موان اف دو او. هنا بحال هذه بحال الجوجه سكالير، واحد سكالير موان زان. نقولوا حنا سكالير كيساوي موان زان، راه نفس اللعيبه هنايا. موان زان ها هي موان اي، بحال ضربتي في موان زان خرجت موان. هاد الجوج هما اللي كتخدم في الاول باش تشوف واش كا اسباس فيكتوريال ولا لا. عاد كتبين هادو صافي كتسبق هادو. الوغ غنشوفوا الاكزومبل ونابليكيو هادشي اللي قلنا بشويه علينا. ابليكيو هادو ونابليكيو حتى هادو. الوغ عندنا واحد الاكزومبل غنشوف واش هادو سي اون اسباس فيكتوريال واش سي اون ابليكاسيون. عفوا عندنا واحد اف، عندنا اف دو ار او كاري حتى ار او كاري، يعني ان اف كتمشي ل ار او كاري. الوغ عندنا اشنو عندنا هنايا اف دو اكس ايغريك من ار او كاري ار او كاري ار او كاري. هنا مكايناش الزد هنايا لان عندنا ار او كاري. هنا عندنا ار او كاري ابليكاسيون ار، يعني هنا ار او كاري. سي تري بيان. الوغ يعني هادي ار او كاري حتى الايغريك ايغال اكس او كاري زائد ايغريك على اكس في ايغريك. سي تري بيان. الوغ دابا اش غنديرو؟ غادي نحاولوا اننا نشوفوا لو كونديسيون الاولى واش تحقق. اف دو زيرو يعني اف نديرو هكا اف ديال اكس غنعوضوه بالزيرو وايغريك غنعوضوه بالزيرو. واش غادي يعطينا زيرو زيرو؟ غادي يعطينا اكس زيرو زائد زيرو زيرو، زيرو في زيرو زيرو. سي تري بيان. تحققت الاولى. نشوفوا الجوجه. معليش الجوجه اف دو موان دو اكس ايغريك. شوفوا شحال كتساوي موان اكس الكل او كاري موان ايغريك على موان في موان تعطيك اكس ايغريك، لان نضربو هنا في موان في موان تعطينا شحال كتساوي لنا. كتساوي لنا اكس او كاري ناقص ايغريك على اكس ايغريك. وهذه كما كتشوفوا انها كتخالف لنا موان دو اف دو اكس ايغريك. كما كتشوف انها ما خرجتناش هنا موان ما خرجتناش هنا موان، يعني انها كتخالف موان دو اف دو اكس ايغريك. يعني هذه يعني ان هذه يعني ان اف دونك كتبوا هكا دونك اف ني با لينيير.
لينيير. سي بيان. نشوفوا الاخرى اشنو عندنا. الاخرى كما كتشوف عندنا اف واحد اف ابليكاسيون من ار 3 حتى الار او كاري. اف دو ار دون ار او كاري، يعني ان هذه تكون ان اف تكون 3 يعني اكس ايكغيك زد. سي بيان 3 وهنا كتساوي لنا اكس بلس ايكغيك عامل على اكس موان ايكغيك زائد 1. سي تري بيان. الوغ غنشوف لو كونديسيون الاول واش تحققات ولا لا. اف دو زيرو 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 يعني اكس زيرو ايكغيك زيرو زد زيرو كتساوي نعوضو هذا يعني تعطيني هنا زيرو. سي بيان. ولكن هنا إلا عوضنا زيرو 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 ناقص زيرو زيرو وزيرو زائد واحد واحد، دونك كتخلف لنا زيرو زيرو. دونك هذا دونك اف ني با لينيير. غنشوفو دابا الحالة الثانية غنطبقو فيها لابليكاسيون ديالنا باش نشوفو كيفاش كنمونطريوها انها ابليكاسيون لينيير. دابا شفنا كيفاش كنمونطريو انها ماشي اون ابليكاسيون لينيير. دابا نشوفو الاكزامبل الثاني نمونطريو انها اون ابليكاسيون لينيير. الوغ اشنو عندنا اف دو ار اس 3 غتمشي ل ار او كاري اش عطاتنا اف دو اكس ايكغيك زد. ديما كدير هاد لي ميثود باش انك تبينها ايكغيك زائد 3 زد. سي بيان. اول حاجه خصنا نديروها هو اننا نحطو واحد دو فيكتور عندنا. اول حاجه بدا نشوفو اف دو زيرو اش عطاتنا زيرو. اف زيرو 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 غتعطينا زيرو. انت شوف اكس الى عوضنا بزيرو زيرو في ناقص واحد زيرو و يكريك زيرو زيرو. سي بيان. هي تحققت الاول. نشوفو دابا شوفو هاد لو كونديسيون ديالنا. نشوفو انها ابليكاسيون لينيير. سوا ديما كدير هكا سوا كتحط واحد الفيكتور يو نقولو انه يو ايكال اكس ايكغيك زد اكزومبل بحال هكا، وحط واحد في عاوتاني اي في كيساوي اما ا بي ولا اكس بريم ايكغيك بريم زد بريم. صافي باش انك تعطي دو فيكتور ابارطونون ا او. دابا هاد دو فيكتور خاصهم يكونوا كينتساميو ل او. صافي نديرو حنا شكون هي او عندنا هي ار. كتبو دو ار اس 3 يعني واحد جوج تلاتة واحد جوج تلاتة راه كيساوي ار اس 3 يعني تحققت لو كونديسيون الاولى حنا حطيناها. دابا غنمونطريو هاد البارتي هادي تبع معايا بشويه بشويه ونفهمو. الوغ اف يو بلس في سي سامبل كتحط هكا وكتحط اف هكا درنا حنا اف صغيره ساهل هكا اف دو يو بلس في يعني يو عطاتنا واحد الكونديسيون يعني هادي زائد هادي اكس زائد اكس بريم إيكغيك زائد إيكغيك بريم زد زائد زد بريم. هادي بريم سي بيان. دابا شحال كتساوي لنا هادي هي بحال قلتي اكس غنعوضوها هنايا غتعطينا ناقص جوج على اكس زائد اكس بريم. الاخرى غتعطينا إيكغيك فين راه إيكغيك هي هادي إيكغيك زائد إيكغيك بريم زائد تلاتة عامل زد زائد زد. ديما كدير هكا. الوغ شحال كتساوي نحاولو اننا ننشرو ناقص جوج اكس ناقص جوج اكس بريم وهنا إيكغيك زائد إيكغيك بريم زائد تلاتة زد زائد تلاتة زد بريم ايوا هادي زائد تلاتة زد بريم. صافي. الوغ دابا كما كنشوفو اش حنا بغينا نلقاو انها كتساوي اف دو اي بلس اف دو في. سي بيان. اشنو غنديرو غادي نفرقوهم يعني نجيبو الاكسات لا جي بوحدهم اكسات ويكريكات وزد بوحدهم باش اننا يعني ناقص جوج اكس الاكسات ونجيبو اكسات والايكريكات والزيدات بوحدهم و اكس بريم و ايكريك زد بريم بوحدهم من الجهه الاخرى يعني اكس زائد جوج اش غتعطينا ايكريك حنا هزينا هادي هزيناها وهادي هزيناها وهادي حتى هي نسيوها زائد تلاتة زد. صافي زائد زينا واحد لابليكاسيون اخرى هنا هنايا كتشوف ناقص عندنا ناقص جوج اكس بريم غتمشي حتى هي وهادي عاوتاني زائد إيكغيك بريم
زائد 3 زد بريم. كما كتشوفوا ان هذه شكون هي هذه؟ هي اف، هي اف ديال، غنعوضوها هنا باش تفهموا شكون هي هذه. هذه هي اف دو يو زائد اف دو في. الا عوضتي هنا اف دو يو، عوضتي هاد اف دو يو هي يو، عوضتيها تعطيك هذه النسبيه هذه، وهذه بريم عاوتاني حيت تعوضها اف دو في بريم، ها انت حيت تعوضها اف، راه اف دو في بريم تعوضها دو في بريم تعطيك بريم بريم اكس بريم زد بريم. داكشي عطاتنا هنا، يعني لا كونديسيون الاولى تحققت. نشوفوا دابا لا كونديسيون الثانيه، غنضربو اف واحد سكالير يو، شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا اف عامل على يو اكس على يو لامدا بلس يو زد، لان غادي نضربو هنا في يو، يعني غادي نفرقو هكا، عفوا 3 زد بلس 3 لامدا زد. سي بيان. الوغ اش غنديرو دابا؟ شوف معايا، عفوا دابا انا خربقت معاه. دابا حنايا نعوضو، دابا نعوضو هنايا وهنا لامدا زد، سي سامبل. دابا عاد شحال كتساوي؟ دابا عندنا هادي، دابا شحال كتساوي؟ اكس كنعتبروها هي لامدا اكس، غنعوضوها هنايا، ناقص جوج لامدا اكس. إيكغيك غنعوضوها بلامدا إيكغيك، زائد 3 زد غنعوضوها ب لامدا زد. صافي سي بيان. دابا كما كنشوفوا انا نقدروا نعملوا بلامدا، لامدا هنا ولامدا هنا ولامدا هنا، يعني شحال غتساوي لنا؟ غتساوي لنا لامدا تقدر تخرج عامل على ناقص جوج اكس، ندير هكا، على إيكغيك زائد 3 زد. صافي، يعني انها كتساوي شكون هي هذه؟ هذه هي اف دو اي، هي اف دو اي. سي تري بيان، هي تحققت الاولى تحققت الجوج. دونك اف اي une application et une linéaire. une linéaire. أن f est linéaire. احنا مونطريناهم بجوج سامبل وبينا انها لينيير. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم. نتمنى قبل بعدا تقدر تبينها هكا ولا تقدر تبينها بحال هكا. صافي نوريكم بلاصه جوج، راه كاين بعض الاسئله كيخدموا هادي سي سامبل لان كتختصر الوقت. بلاصه ما تبينهم بجوج كتبين غير وحده. الوغ بلاصه جوج هادو، هاد جوج هادو اشنو كنديرو بلاصتهم؟ هاد جوج هادو كنعوضوهم، نديرو واحد الفا اي بيتا دو سكالير ابارتونون ا كا قلنا ان ار، وقلنا ان اي في كيما كانوا هادو ابارتونون كيما كانوا هادو دو فيكتور ابارتونون ا او، نقدروا نعوضوها بهكا اف ديال الفا في يو اي بيتا زائد بيتا في بي في اي في في عفوا بحال هكا كتساوي، خاصك تمونطري انها كتساوي الفا في اف اي بلس بيتا في اف في. قيدو حتى هادي كتخدم حتى هي شي سامبل. هادي احسن من الناس جوج، انك كتمونطري مره وحده وصافي. صافي شي سامبل. الوغ كما كتشوف كنعوضو هادي ايكيفالي لنا هادي، ايكيفالون نديرو ايكيفالون هكا. سي تري بيان. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم. نتمنى لكم فهمتوا هاد البارتي ديال الابليكاسيون لينيير. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله بالنسبه للابليكاسيون لينيير.